السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الكرام، مرحبا بكم من جديد. أرجو أن يلقاكم هذا الفيديو بألف خير وسلامة إن شاء الله. موضوع اليوم خطير جدا، وأنا متأكد أن أغلبية المشاهدين سيصدمون من المعلومات التي سأتطرق إليها اليوم في هذا الفيديو. إذن فلنبدأ على بركة الله. أريد أن أستهل هذا الفيديو بسؤال: ما هي كمية السكر التي تظنون أنكم تستهلكونها كل عام، أو بالأحرى كل شهر، أو حتى كل يوم؟ استنادا إلى إحصائيات أجريت من فريق طبي متخصص، إليكم الجواب، وسوف أتطرق إليه على حسب الفئة العمرية. إذا كان عمر الشخص يتراوح بين سنة ونصف وثلاث سنوات، فهو يتناول 36 جرام من السكر المضاف كل يوم، ما يعادل 9 معالق شاي من السكر. وإذا كان في سن المراهقة فهو يتناول 74 جرام، ما يعادل 18.5 ملعقة صغيرة من السكر المضاف. إذا كان عمرك أكبر فربما تتناول كمية أقل. لماذا تطرقت إلى الفئة العمرية؟ لأن الشخص في المتوسط لا يعلم أن كل الكربوهيدرات تتحول إلى سكر في الدم، ما عدا الألياف الموجودة في الخضروات والتي ليس طعمها حلوا، فتناول الخضروات لا يرفع مستوى السكر في الدم، خلافا لكل الأطعمة الأخرى، وهي تشمل الخبز، المعكرونة، الحبوب والرقائق إلى آخره. فإذا حسبنا كل هذه الكربوهيدرات على أنها كمية السكر التي تستهلكها، فسنجد أنها تتراوح بين 225 و 325 جرام. ولنفترض أنها تبلغ في المتوسط 275 جرام من السكر، فهذه الكمية تعادل أكثر من نصف رطل من السكر كل يوم، أي أكثر من ربع كيلوغرام. ولكن على مدار عام كامل ستجد أن الكمية تبلغ 219 رطلا من السكر، ما يعادل 98.9 كيلوغرام، وهذا رقم مخيف جدا. إذا ماذا يحدث للجسم عند تناول هذه الكمية الكبيرة من السكر كل يوم؟ فالسكر الزائد يسمم الجسم، وهذه الحالة تسمى سمية الجليكوز، وهي تسبب الكثير من المشاكل التي سأذكرها لكم بعد قليل مشاهدينا الكرام. أريد أن أشير إلى سؤال يتردد كثيرا: لماذا علي أن أقلق وقد قمت بقياس السكر في دمي وكان طبيعيا؟ ينبغي العلم على أن هذه الكمية الكبيرة من السكر يطردها هرمون الأنسولين بسرعة من الدم، لأن وظيفة الأنسولين هي طرد السكر الزائد إلى خارج مجرى الدم. والقاعدة تقول: كلما زاد استهلاك السكر إلا وارتفع إفراز الأنسولين، والأنسولين أيضا يسمم الجسم، وأعراض ارتفاع الأنسولين تكاد تكون متطابقة مع أعراض ارتفاع مستوى السكر. وتعرض الأنسجة للسكر والأنسولين باستمرار يسبب الكثير من المشاكل قبل الإصابة بمرض السكري، وهو مرض يحتاج لسنوات حتى يصيب الإنسان، بسبب إفراز الجسم للأنسولين باستمرار لإبقاء سكر الدم في المستوى الطبيعي. ومن الأسئلة الشائعة أيضا: أين يذهب كل هذا السكر؟ والإجابة هي أنه يتحول إلى دهون في الكبد وحول الأعضاء الداخلية، وخصوصا في منطقة البطن. فعند رؤية شخص لديه دهون في منطقة البطن، فاعلموا أن مستوى الأنسولين في جسمه مرتفع، وأنه بلا شك يتناول حمية عالية السكر. ومن هنا سنتعرف على بعض المشاكل المرتبطة بارتفاع مستوى الجليكوز والأنسولين. فالسكر يؤثر على القلب، مسببا بذلك تجلط الدم الذي يؤدي إلى السكتة الدماغية والنوبة القلبية، حفظنا الله وإياكم. وقد يؤدي إلى تصلب الشرايين وارتفاع ضغط الدم، وقد يؤثر على الأسنان، مما يضطر الأشخاص إلى ضرورة تركيب تقويم الأسنان، لأن السكر يسبب تشوها في تشكل الأسنان منذ الصغر. كما أن السكر يؤثر على الدماغ، مسببا بذلك اضطراب نقص الانتباه وتشوش التفكير، الاكتئاب، القلق إلى غير ذلك من الاضطرابات المزاجية.
كما أن السكر يؤثر على الهرمونات على نطاق واسع، مما يمكن أن يسبب متلازمة المبيض متعدد الكيسات، ما يطلق عليه PCOS، نتيجة ارتفاع مستوى الأندروجين، لأن ارتفاع الأنسولين يؤدي مباشرة إلى ارتفاع الأندروجين كذلك. والسكر يسبب أيضا مشاكل التهابية بالجلد مثل حبوب الوجه وحب الشباب الكيسي، ويجعل البشرة غير صافية. والسكر أيضا يغير منظومة البكتيريا في أنحاء الجسم، ومنها البكتيريا الموجودة في الفم، مما يجعل رائحة الفم كريهة. ومن آثار السكر كذلك أنه يدمر العينين، وقد تحتاج إلى ارتداء نظارة، لأن ارتفاع سكر الدم يسبب ضرر وتلف الأوعية الدموية الدقيقة لأعصاب العين، وتعتيم عدسة العين، بالإضافة إلى المياه الزرقاء والاعتلال العصبي، ومن ثم إلى مرض السكري في النهاية. إذن أرجو أن تشاركوا هذا الفيديو مع أصدقائكم وأهلكم لتوعيتهم بما يفعلون بأجسامهم من دون أن يدركوا. وسوف أترك لكم رابط الفيديو الذي أتحدث عنه، أو أتحدث فيه أيضا عن ماذا سيحدث لجسمك إذا أقلعت عن تناول السكر لمدة أسبوعين، فهو مليء بالمعلومات المفيدة لكم أعزائي الكرام. إلى أن ألقاكم مجددا، تقبلوا مني أعطر التحايا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.